السلام عليكم. هنا غنبدا كنتكلم على أصحاب الذوق الرفيع، أصحاب اللي باغيين يتهلاو في الدار، اللي عندهم رؤية، اللي قرابين للبحر، اللي باغيين يفرشوا الدار كلشي رومي، باغيين يديروا صالون رومي، بيت رومي، بركة رومية، séjour رومي، كوزينة رومية. اليوم جبت لكم هذا الموديل من بين احسن الموديلات متواجدين في العالم، compacto coupe laser. هاد الزليج غتلقاه هنا، غتلقاه في ايطالي، غتلقاه في ميريكان، غتلقاه في الصين، غتلقاه في جميع الدول ديال الاتحاد الاوروبي، وخصوصا الناس اللي كتبغي تعيش في les chalets en bois اولا كتبغي تعيش في جنب البحر. اليوم غن partager معاك واحد الموديل غزال. الا كنتي باقي ما درتيش abonner دخل ديرها، الا كنتي ما مفعلش الجرس وما كيوصلكش اشعار ما تبقاش تصيفط لينا ميساجات في واتساب، الله يرضي عليك الا ما فعل الاشعار ديالك باش يبقى يوصلك جميع انواع السيراميك الموجودة حاليا في الدار البيضاء والموجودة حاليا في العالم كله. اللهم لك الحمد. فيما كانت شي حاجة في شي دولة كاينة الحمد لله حاليا في كازا من شتى انواع السيراميك. وما تنساش تخلي لنا commentaire فيه الاحتياجات ديالك، اشنو بغيتي. حنا بطبيعة الحال كن partager يو معكم les modèles ابتداء من 60 درهم. باش كنقول 60 درهم كنقصد première مكتوبة في l'emballage، premier choix، شركات ديال local، شركات محليين، الى كن partager يو جميع انواع الموديلات. بالنسبة الى مشيتي بغيتي تقدا رخام، رخام غتقدا عبارات، غتقدا ابتداء من 600 درهم 700 درهم لل mètre carré. باش كنقولوا رخام، الا هزيتي عينيك وشفتي هاد الجمالية غتنسى شي حاجة سميتها رخام وانت باقي كاع ما استعملتي. بالنسبة للاستعمال ديالو، يعني من بعد الاستعمال ديالو، يعني من بعد التركاب ديالو، غتعرف بصح فين حطيتي فلوسك، حيت ما كي absorber ش، ما كيمشيش ليه اللون، ما كيكشفش، ما كيتمسحش. والغريب في هادشي كامل هو انه بالثلث ديال الثمن ديال الرخام. يعني الا غتقدا 45 على 90 هاد ال motif وهاد antidérapant وهاد ال brillance وهاد النقاوه وهاد la qualité، راك اخويا كتقداها بثلث ديال الرخام. اذا نحاولوا نميزو واش الرخام غيعيش معاك عمر طويل. بصح الا حافظتي عليه. لكن هذا واش غيعيش معاك عمر طويل؟ واش ضروري تحافظ عليه؟ واخا ما تحافظش عليه واخا تكرفصو وتجرتلو وما عرفتش شنو كدير، produit كافي انه يرجعو كيلمع، يعني ما عمرو ما غي absorber. وهنا كنوريك ال compacto ال coupe laser ديالنا بجميع الانواع ديالو وبجميع الالوان ديالو. والالوان راه مهمين الاخوان، مهمين بزاف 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 الاخوان. كيف كتشوفوا انه غتقدر تطلبوا حتى 15 على 90 ولا 20 على 90، يعني في حالة بغيتو تستعملوه سواء داخل برا، piscine، terrasse، جردة، صالون، فيما بغيتي تستعملو هاد الانواع صالحة لجميع البلايص. انا كنقولها وكنعاودها لجميع البلايص. بالنسبة للناس اللي بغاو يعرفوا اكثر يدخلوا يخليو الاسئلة ديالهم ويتفرجوا في اكثر من 1000 فيديو كاينه في قناة إدارة المعرفة منصف، وفرجة ممتعة لجميع المشتركين في القناة. وتحية بزاف الناس اللي كيتواصلوا معنا عن طريق الواتساب، كنتمنى نكونوا كنجاوبكم كاملين وكنلبيو الرغبات ديالكم. كان معكم اخوكم منصف. حنا كنديروا البيع وكنديروا التركاب بطبيعة الحال.